حطيت الدراجة النارية حدا سقراط. سقراط التقاطع ديالو مع الزنقة ديال البوسطه، يعني الزنقة الثانيه. كنتفاجئ انه بعد نهاية المباراه، حنا جينا في اطار تغطيه اعلاميه، كنتفاجئ ان بعد نهاية المباراة الدراجة ما كايناش. يعني حنا في الاول خدينا واحد الاحتمال ان حنا تاخذ جميع الاحتمالات وارده، خدينا احتمال انه يعني قاطره جات داتها، ولكن تفاجئنا انه الدراجة تشفرات. يعني حيت اللحظة اللي وقفت فيها انا، وقفت فيها الاول، وقف فيها يعني واحد اخر عاوتاني مشى ليه موتور 33، الثالث هو مشى ليه عاوتاني واحد اخر عاوتاني مشى ليه موتور 33. كاملين في عين المكان، gardien واحد. الدراجة النارية مشات في بلاصة اخرى. gardien واحد. فاش جيت هنا ال commissariat لقيت ان ناس اخرين عاوتاني مشات لهم الدراجه، تقريبا شي ست الناس مشات لهم الدراجة الناريه. وديما كتكون السرقات في المحيط ديال مركب محمد الخامس نهار الماتش، يعني بحيث ان السرقات كتقترفوا في الوقيته ديال الماتش من طرف مجموعة عصابة اجراميه متكونه من مجموعة من الاشخاص اللي كيقترفوا يعني السرقات. هادو دارسين هادشي باش يديروا. هذه خطه مدروسة من طرف هاد الناس هادو. هاد الناس هادو ماشي اول مرة كيشفروا، ثاني مره. يعني باش تشفر ست الماطر في بلاصة وحده راه ماشي ساهله. يعني ما كاينش واحد ولا جوج ولا رب. انا ما نقدرش نشفر. واش دابا انا مثلا غنمشي غنبغي ندير شي حاجه، غنبغي ندير شي جون، ست الماطر مالي انا بليس باش غنهزو ونديو للدار؟ راه ست الماطر. معودين على هادشي هذا. هادو معودين، هادو ديما هادي تنسميوها خدمتهم. حنا في اطار القانون كنسميوها سرقه يعني مع سبق الاصرار والترصد. هاد الناس هادو ماشي المرة الاولى وماشي المرة الثانية اللي كيقوموا بهاد العملية ديال السرقه. وبعد ما جينا في المحيط ديال، بعد ما كنت في المحيط، تبين ان الدراجات النارية اللي كانوا معانا ها هما الكارتيرات ديال قدام باش حيدوهم. هادو 33 هادو الاخرين هادو داو لهم هاد اللعيبات، هما كما كتشوف. ال cachet. ضحايا اخرين دابا. ضحايا اخرين. جوج ماركات. هادو عندنا احتمال ان غتكون فيهم بصمات. لان الجرم باش غطردق هادي، باش غدير لها، راه انا غندير لها، راه غنحط صبعي تمايا ولا غنحط شي حاجه. يعني ضروري يكونوا غندير شي حاجة غيكونوا تمايا ولا بصمات. تمايا ولا شي حاجه. هاد الناس هادو كنقولوا ان مشكورين بعد المصالح الامنية بدائرة غاندي، وكذلك السيد نائب رئيس، السيد نائب ولي الامن اللي مباشرين، والشرطة القضائية كذلك بمنطقة اونفا اللي مباشرين شخصيا، اللي مدخل السيد الوالي والسيد نائب الوالي، اللي دايرين واحد المجهود كبير باش يتعرفوا على هذه العصابة الاجرامية اللي كتقترف السرقات. وكنشكروا المصالح الامنية اللي داروا واحد جهد كبير يعني باش يعرفوا هاد الاشخاص. هذيك البلاصة بعدا باش نوضح لك اخي الكريم، هي ان ديك البلاصة فيها gardien، ديك البلاصة فيها واحد ال gardien راجل كبير اللي فاش وقفت انا الموتور قلت لي عمي يعني حاجة. باب الاحترام. طلبت منه انه قالوا انا ندوش معاك، قلت لي عمي واش ممكن نحط الدراجة النارية هنا؟ قال لي حيت ما يمكنش توصل الموتور ديالك. انا مع بالي راجل كبير، وفاش درت واحد البحث تمايا وبين ان ذاك المعني بالامر هو كيسكن تما. هذاك الشخص كيسكن تمايا، راجل كبير، كيبيع نهار الماتش، كيدير تمايا كارو كيلبس gilet. انت شخص بان لك لابس gilet، اخويا ايوب، خويا بان لك لابس gilet، شنو غتقول؟ تقول gardien. ما يمكنش ليا انا غنحط الموتور عند واحد الشخص ها هو واقف. يعني ما يمكنش صراحه. حنا كنتمناو ان المصالح الامنية والسلطات المحلية بمنطقة هذه المنطقة هذه ديال المحيط ديال مركب محمد الخامس شنو واحد الحملة على هاد الناس هادو وهاد البصمات هادو. خاصنا نبتشو فيهم، والله الا خاصنا نبتشو فيهم. السلطة العلمية. داك الشيء. انا شاك يكونوا البصمات هنا. 1000%. راه انا فاش غنبغي نحيد هادي راه غندير انا راه ماشي انا راه عادي. حنا السيد راه غنعوضو عادي، انا الدراجة النارية ماشي ديالي، غنعوضو السيد عادي. ولكن راه كندويو حنا دابا كندويو على ان هاد السرقات شحال الى متى؟ شحال من سيارة تقريبا كاع؟ ستة. ستة تقريبا، ست الناس بعدا اللي كانوا هنا في ال commissariat. الله يعوض. راه هنا شوف، انا نقول لك واحد الحاجه، منطقة اونفا راه عندك عيد ديال في 3 شهور مشات اكثر من 60. معروفة بالسرقة الدراجات. ماشي معروف. هادشي راه صراحه. شفناه، هادشي عشناه، انا كصحفي شفتو هادشي وعشت هادشي في المحيط ديال العيد ديال كانوا الدراجات النارية، مشاو الدراجات النارية جوج زملاء. يعني هاد بديل الكتاف خصو شي حل ضروري. خويا هاد بديل الكتاف، انا بالنسبة ليا اي واحد كيلبس gilet. اي واحد كيلبس gilet. خاص نشوفوا هذاك واش عنده بعدا واحد الرخصه. رخصة. ماشي صراحة. اللي جا نعطيه، ماشي واحد النائب، واحد مسؤول. بحال ال gardien اخويا ادم. الطريقه، واش عارف الطريقة كيفاش كتعطى ولا ما عرفتش الطريقة كيفاش كتعطى؟ راه انا صاحبي، انا دابا انا مثلا صاحبي شي رئيس جماعة ولا رئيس مقاطعه، اش غندير انا؟ انا هاد السيد صاحبي غنمشي غنقول ليه جيب لي واحد الشهود ديال الساكنة انهم باغينك تكون gardien. غنجي غنجيب لي شهود، راه واخا يكون دارو 15 عام ديال الحبس عطية gardien. راه gardien خاص confiance اول حاجه، راه غتخلي عنده ملك ديالو. تعرفي شنو مخلي عنده؟ واحد مخلي عنده طوموبيل دايرة ب 100 مليون، وفي الاخر كاين واحد اللعيب عاوتاني فاش كتمشي مثلا كتجي دير مثلا شي حاجة، والله لا تلاك معاه، والله لا. صح، تقدر تهبط غير تقدر شي حاجة بسيطه، تيقول لك خلص. انا مثلا كنت واحد الوقوف غير قانوني، كتدخلك واحد الوقوف غير قانوني، كتجي الطوموبيل كتهز لك، كتجي مثلا القطيره كتهز لك اللاطه كتهز بحال دابا هذا. غتجي غتقول لي يعني شكون محطوط فوق الرصيف. ال gardien اللي خرج راسو داكشي، لا ما هذا عنده صدارة في الاقوال. هذا في الاول كيقول لنا انا ماشي gardien. هذا من بعد ما مشاو للدرجة الثانية، مشى السيد دق عليه واحد السيد كان معنا تما، تا هو مسكين. مشى ليه موطور. كان هو بنيتو صغير عنده 3 سنين، باش مشى عيط ليه من الدار، قال ليه خويا واحد الدقيقه، في الدراجة النارية راه مشات لينا. قال لي انا ما كنحضيش، انا ماشي gardien، انا كنت كنبيع الكارو. يعني تبرع. ولا بالجيلي كيبيع الكارو. فاش جاو المصالح الامنيه، شنو قال السيد؟ قال لهم انا gardien ديال الطوموبيلات. يعني تبرأ من الماط. دابا يعني انت فاش دخلتي المصالح الامنيه، شنو هو؟ الحمد لله، المصالح الامنية تعاملوا معنا واحد التعامل لابق، كل يعني اطار القانون واللباقه، داروا معنا قانون. مشكورين بعد المصالح الامنية بمنطقة دائرة غاندي، وكذلك الشرطة القضائية بمنطقة اونبا، والسيد نائب ولي الامن اللي كان لهم واحد الفضل وواحد المجهود كبير باش دابا يقوموا بواحد العملية ديال الابحاث والتحريات في المحيط ديال المكان وين مشات. لحد الان مازال الابحاث جارية في محيط ديال السرقة ديال الدراجات الناريه، كيمشيو الدراجات الناريه. كنشكروا الناس ديال الامن، كنشكروا المصالح الامنية على هذه المجهودات الكبيره، وتحياتي لكم. وتنتمناو شكرا جزيلا. نتمناو رجال الامن يلقاو القبض في اقرب وقت على هؤلاء السارقين. تحية رجال الامن بانفا.